Et bah salut خوتي، j'espère que vous allez bien. Ça va خاوتيكم ملاح؟ الحمد لله. فيديو شوية spécial، jamais درت فيديو هكذايا، فيديو réaction على la bande-annonce تاع GTA 6. كنت داير live Trovo، ما تنساوش خاوتي راني ندير les lives كل يوم في Trovo خاوتي، réaction شوية gaming شوية ضحك. خلوي l'équipe، lien راه في description خاوتي، هبطوا تحت تلقاو lien في description خاوتي، lien Trovo راه في القاسمي. دخلوا Trovo فتحوا compte و abonnez وني خاوتي باش غير ندير live تلحقكم notification direct. نتلاقاو كل يوم في Trovo على 8 خاوتي. خلوي كنت داير live Trovo، كنت ندير réaction، كنت نشوف واحد la télé-réalité تاع الجزائر، راك شايف، حتى بديت نقرا في الشات كاع يديك GTA 6 GTA 6 يخرج GTA 6 يا خو bande-annonce كدا منا مليح، فهمت والو parce que c'était prévu ال bande-annonce تخرج غد من داك، راك شايف. Apparemment la bande-annonce تليكات خاوتي، تليكات صافي دير تسربت قبل الوقت، خرجوها في تويتر راك شايف. Donc Rockstar قالوا يلا هاي نحطوا جدا في يوتيوب. السلام عليكم، let's go réaction خاوتي، ما تنساوش ديروا j'aime ديروا abonner و les lives كل يوم في Trovo خاوتي. OK شكرا، let's go. حبيب عياد فالتعاون. Trailer GTA 6، GTA 6 leaks، واش كاين خاوتي؟ ياو خرجت l'annonce تاع GTA 6، let's go. خرجت l'annonce تاع GTA 6 يا خو، let's go، let's fucking go يا خو، خرجوا دوكا يا خو، let's go. Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. Bad luck. فيها نساء، اك تحرش، داروا فيها نساء، دخلوا نساء في l'histoire يا خو. Finally على بال خاوتي، دقيقة ما نكملش دقيقة يا خو، enfin GTA 6. Nice يا خو bro، واش هاد les détails frère، بزولتها exact يا خو، بزيزيلا exact يا خو، والله غير بزوله كاتكا يا خو، ريغال. She said she cared about me. Lot of bitches يا خو، let's go. Make my world. Yo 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 yo، striptease بزاف صح. She tried to make. What the fuck is this bruv؟ هذا وش انا حابين خاوتي، ريغال. Yeah, we were desperate then. يا خو بصح يا خو، يا خو there is a lot of bitches يا خو، c'est quoi ça؟ هذا اكثر من 30 سنة يا خو تقعد بيا. To have each other to hold but love. اي كمان اي زابيوزي، عم يابيوزي ويش كوبي. غرق غرق. قعد بيا يا خو، سي هاوشوني يا خو. To have each other to hold. ليك غير الكيلوطه خاوتي، غير الكيلوطه، غير الكيلوطه، غير الكيلوطه، تلعبها في بيان يا خو، تمخري بالك يا خو. ايه خاوتي باش ياتيريو القهويين تاع le monde، فاهم، باش ياتيريو الطنانجيه تاع le monde. بصح حنا GTA نشروها يا خو، GTA نشروها، ما فهمتش علاش راهم يديروا نفس الزيزه زعما باش نشروها. انا ها واش رانا حابين يا خو، ها واش رانا حابين خاوتي، ها واش رانا حابين، سلاح braquage مانيش عارف. Trust? Trust. GTA 6 هذه يا خوتي ولا GTA 6؟ GTA 6 هذه يا خو تمخرق بيا يا خو، هذه حيديروها plus 25 ماشي plus 18 يا خو، تقعد بيا يا خو. ابوزاو شوية في ال côté ياك شايف، لا بزاف يا خو، ابوزاو شوية فراره. شريكي عباك لي من يتشبه، رايح شوية في نيكو هذاك تاع GTA quatre شايف، رايح شوية في توني تاع Vice City، ورايح شوية في هذاك تاع Uncharted يا خو. Grand Sex Auto اقسم بالله يا خو. Je pense que راح يكون في histoire d'amour، je pense انايا personnage طفله، درت trailer برك ما تجوجيش برك، انا نجوجي على حساب trailer يا خو، ما تكونيش دوكا هايشه يا خو. خاوتي بديت remarquer باللي نسا، والله نحكي sérieux خاوتي، ولا يمدوا لهم اهمية بزاف في les jeux، فاهم. GTA داروا نسا راك شايف، داروا personnage تاع مرا. فيفا داروا نسا، on est pas contre راك شايف، on est pas contre يا خو، on est pas contre. GTA San Andreas كيف حكايتها خاوتي؟ GTA San Andreas بكري كحلوش كدا CG طاح طاح، دوكا مرا في الحبس تخرج. صراحة la vidéo c'était فيديو خفيفة يا خو، j'espère vraiment تكون عجبتكم. قولوا لي في les commentaires واش رايكم في la bande-annonce تاع GTA 6 يا خو. انا نشوف que زادوا عليها في ال côté تاع الاخر راك شايف، شغل زادوا عليها شوية بزاف. Sinon voilà خاوتي، نتلاقاو la prochaine fois في روحتكم. ما تنساوش les lives كل يوم في Trovo خاوتي. OK هيا السلام عليكم خاوتي، شكرا.